لا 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 لا. بص يا استاذ حضرتك، فيما يخص الانفلونزا الطيور مفيش اي وفيات ولا حالات انفلونزا الطيور منذ ابريل 2013 لحد النهارده. اخر حاله انفلونزا الطيور كانت في مصر كانت في ابريل 2013. من ابريل 2013 لحد النهارده مفيش ولا حاله انفلونزا طيور مؤكده في مصر. من 2013 لغايه النهارده مفيش اي من حاله ابريل وفيات ولا بانفلونزا حاله. الطيور. بالظبط. والنبي وكل الكلام اللي بيتقال دوت ان في حاله وفاه انفلونزا طيور حاله، الكلام ده ليس له اساس من الصحه، وانا مسؤول عن كل كلمه بقولها. اوكي، فيما يخص بقى حضرتك ده اللي قاله وكيل وزاره الصحه يا فندم في اسيوط. بالظبط كده يا فندم، وانا باكد الكلام اللي هو قاله ده، انا باكده. لا هو كان قال انها انفلونزا طيور. ان هي انفلونزا طيور؟ لا يا فندم، ما قالش. مش استاذ شريف، انا مسؤول عن كل كلمه بقولها، انا رئيس قطاع الطب الوقائي في وزاره الصحه. اي حاله انفلونزا طيور انا اول واحد بتبلغ بيها. مفيش ولا حاله انفلونزا طيور في مصر من ابريل 2013 حتى اللحظه اللي بكلم حضرتك طيب فيها. الحالات اللي كانت الكلام الحالات عن اللي كنا مسؤوليتي. اتكلمنا مع حضرتك عليها في خلال اسبوع والحاله بتاعت النهارده، هل هي انفلونزا خنازير؟ بص يا فندم، انا بكلمك حاليا دلوقتي وانا في المنصوره. يعني أيوة. انا بكلمك دلوقتي وانا في المنصوره، وكانوا في زمايلي موجودين في المنصوره من امبارح وبرضه بيفحصوا الحالات. انا في المنصوره دلوقتي اجمالي الحالات اللي دخلت اللي عندنا اللي هي 52 حاله. اوكي، فحصنا فيهم 40 حاله مش انفلونزا، انا بقول اجمالي الحالات اللي تم حجزها في مستشفى صدر المنصوره 52 حاله. فحصنا فيهم لحد دلوقتي طلع نتائج 42 حاله، وفي 10 حالات تحت الفحص. ال 42 حاله طلع فيهم 21 عينه سلبيه، ومن 21 عينه ايجابيه في 17 حاله فيهم عندهم انفلونزا AH1N1 اللي هي انفلونزا موسميه اللي كانت معروفه سابقا في 2009 بانفلونزا الخنازير. اللي هي الانفلونزا الخنازير بعد ما تحولت لانفلونزا موسميه. ايوه بالظبط يا فندم. الحالات ديت ال 17 حاله دول توفي منهم زي ما كنت مع حضرتك امبارح او اول امبارح 3 حالات فقط. اول امبارح 3 حالات فقط من هذه الحالات. اوكي، وزاره الصحه احنا بنتابع الحاجات ديت. في نشاط لفيروس الانفلونزا بصفه عامه. ده الموسم بتاع الانفلونزا، البيك بتاعه او الذروه بتاعته بتبقى في شهر يناير، الفتره اللي احنا فيها دي. النوع الانفلونزا السائد اللي موجود عندنا في مصر هو دلوقتي ال H1N1 اللي هو كان معروف زمان باسم انفلونزا الخنازير، ومش في مصر بس، لا في مصر وفي امريكا وفي كندا وفي الصين وفي طب الاردن. دكتور عمرو، انا اعرف منين دلوقتي معلش